وهنا شنو هذه؟ نوارس؟ نورس؟ شنو؟ لا. شنو هذا؟ بطريق. لا، مو بطريق. شنو هذا؟ بسرعة قول، تابعيني ينتظر. والله نسيت. نورس. مو نورس، النورس يجي صغير. لا. النورس صغير، النورس صغير. انت تعرف شنو يعني نورس؟ اي، هاي الطيور اللي بالبحر، ضعيفة وصغيرة، طير، بس هذا مو نسيت شو يسمونه. نسر؟ لا، مو نسر. ها. مو بطة. اي، ولا ولا بشة. حمامة. اي، شنو؟ شو بقال بعد؟ قلت عالم الحيوان كله مال الطيور. خل سأليها، تعال، يا شنو اسمه؟ قاعد تقولي نورس. لا، هذا مو نورس، انا اعرف النورس. اكتب نورس وشوف. طلع شنو طلع؟ طلع نورس. طلع نورس، يعني انا صح لو لا؟ ما خليت طير بالعالم ما ذكرته. لا، بس انا على مود تطلع زوز غلط. شوفوا، هذا زوجي هو، بس على مود يطلعني انا غلط. فوق فوق فوق. ما اوقف. خليني ما اطلع. أوقف. هذا طالع لي هنا أنا اسود جناحاته. اي، اكو انواع. لا، شوف الاول شيء، روح شوف الاول شيء. ما اشوف الاول شيء. إيه. بس هذا، انا بس هذا اشوف. لا، اكو انواع.